لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك وحنانيك وسعديك والخير كله بيديك يا رب. اللهم إني أسألك العفو والعافية والعفاف والغنى والمعافاة الدائمة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم رؤوف حليم عافيتك نرجو عافيتك نرجو مغفرتك نرجو جنتك نرجو. اللهم اسقنا من يد حبيبك المصطفى عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد حربة هنيئة مليئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أوردنا حوضه واحشرنا تحت لوائه تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. يا حنان يا منان يا ذا الطول والجود والمن والإنعام يا أجود من سئل ويا أكرم من أعطى. يا إلهي يا خالقي يا بارئي اللهم رحمتك نرجو اللهم رحمتك نرجو.